Généralement نلصق هاجر بوم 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 بوم. Donc انا باش نبدا انا وصاحبي بوم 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 للي نلصق. OK، عديت ركبتي بوم، نعدي ساقي باش ندور. Donc نقبض على بعض كايني باش ندور، surtout انا باش نجي باش ناخذ ال hanche hop باش نطيح، باش نطيح. جبد لي hanche الثاني شويه، ما نجمتش، جبد لي hanche. ما نجمتش نطيح. المهم تعرف تطيح، المهم تعرف الساق هذه تمشي ديالي، ناخذ الساق هذه وانا نمشي en avant، نتشقلب تشقليبه صغيره. ما عندناش في التشقليب خاطر توا ça va مريقلين. في التشقليب باش نتشقلبها باش نلقى ساق صاحبي هنا. هذه ركزوا عليها مليح مليح، ثم trois astuces importantes على الاخر في الخدمة هذه. كنا نعرفوا نضرب، انت déjà لهنا سمح قاعد نخدم في الامامي، c'est bon ça va. L'astuce هي اني باش نشد الساق. وقت نشد الساق اول حاجة نعملها les hanches نتاعي ما يلزمهمش يكونوا فوق الركبة، ما نجمش نجبد. L'astuce الاولى. ثاني ارجع، les hanches ما يلزمهمش يكونوا اللوطه بالكل ماسين هنا، لازمهم كيف نطلع فوق وما نعملش هكا، خاطر كي نعمل هكا نحب روحي يهرب. Donc وقت اللي نطلع نتزرزح بشوية بساقي، donc ساقي les hanches نتاعي يجيو تحت الركبة ما بين les hanches والركبة، اتفقنا ولا؟ Une fois جاو ما بين les hanches والركبة ما نجبدش الساق، ما نعملش effort musculaire، نعمق الساق. كيف نعمق الساق شوف شو يصير. مش نجبد باليد، شد الساق ونخرج بكل. لازمكم تعرفوا اللي المفصل نتاع الركبة متلفت لهنا، اذا كان متلفت لفوق ما نجمش نجبد الساق، باش نحاول عليه نستحوذ عليه. Les bons techniciens في العالم وقت يشدوا الساق هذه يعمقوها، يا ساقيه مسخن هكا كيما عندك الساق موت معاه. ثم شوش تعمل؟ هنا تشد، شي شديد توا، شوش نعمل؟ Les hanches c'est bon. هذا de un، هذوما les trois astuces. L'astuce الاخراني ساعات تبدا ساق قوية على الاخر، تبدا تخدم مع صاحبك يثني ساقه، يبقى انت كزربوط تشوف وين كنا نخدم وين وصلنا. ارجع لي L'astuce الاخر، وقول لي astuce كيما تحب انت، و astuce كيما تحب انت، واعمل تكنيك كيما تحب انت. طبعا في ال sparring تشوف حتى شيء ما يمشي معاه. اللي باش يمشي بعد هو هذا. اي position تطيح فيها عندك لها حل واحد، مش هذا الحل، ينجم يكون حلول. انت مخك هو خلاق، هذه c'est تقنية، ال base نتاعي هو هذا، نتعلمه ونخدم به. OK، donc ساعات صاحبي يثني الساق، شفت الثانية نتاع الساق؟ شوف شنو نعمل كيف يثني الساق صاحبي، juste دخل ايدي لهنا، ثم شد، هو يثني ساقه. Compression musculaire، شو نعمل؟ بوم بوم. كان ثنى ساقه، كان ثنى ساقه، كان ثنى ساقه. OK، نجربوا compression صغيرة، نجربوا juste compression صغيرة على هاي، ما تطولش، هاي شو ما تطولش عليها. نجربوا compression صغيرة ولا ندوروا ثلاثة انا وياك وايوب والاخر، باش نقعدوا ديما ثلاثة مع بعض. Donc الحركة الاولى هي هذه. ناس شوف دير استعمل. ما ثناش ساقو، نعنق الساق، نموت معاها كيما ال bébé، نحن عليها شوية ونطرشق قدامي. هز les hanches. OK، اتفقنا؟